ولن ألتمس في حضرة المنصف الثاني، فإنه فضيلة الشيخ الدكتور عبد القادر خان، الأستاذ المساعد بكلية أصول الدين بالجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد، فليتفضل مشكورا، وكذلك يقوم بنطق بعض من الكلمات لدقيقتين. المنصف الأول فإنه كان من جمهورية مصر العربية، وهؤلاء من بلدة الأردن، فإنهم عربيش، فإنهم عبد القادر هارون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما قال أخينا الكريم دقيقتان، ولكن أقول فيها 3 رسائل. الرسالة الأولى: أشكر الإدارة على هذا البرنامج، على تقديمهم وإعدادهم واهتمامهم، وأقول خارجا عن لجنة التحكيم، لكن هذا متفق عليه في لجنة التحكيم، أن الفائز الأول هو مدرسة الإرشاد والإحسان التي قامت على هذا الجهد وعلى هذا العمل، فهي التي فازت. وما شاء الله هذه العناصر وهذه الأشخاص الذين قدموا من الطلبة صغارا وكبارا قد فازوا وكانوا متقنين والحمد لله. وأيضا بهذه المناسبة العزيزة ذكرى استقلال باكستان، نقول للجميع أيضا جشن آزادي مبارك. وأقول لكم أيضا بأن الطلبة الذين درسوا من بلاد مختلفة في هذا البلد الطيب، هذا البلد المبارك، ما زالوا يحفظون هذا التاريخ ويتذكرونه، وبينهم يتواصلون على واتساب وعلى وسائل التواصل الاجتماعي ويباركون لبعضهم بهذه المناسبة، فيذكرون هذا التاريخ الطيب لهذا البلد الطيب. والشيء الأخير الذي أقوله أن غزة كما ذكرتم وسمعنا وتداولنا كذا، أنا أقول ربما تكون غزة هي المنطقة الوحيدة الحرة في العالم، هي المنطقة الوحيدة الحرة في العالم. لماذا؟ لأن أهل غزة يفعلون ما يريدون، يفعلون الذي هم يقررون، يفعلون ويعدون أنفسهم لما يرونه حقا ويقاومون الباطل. وأما كثير من بلاد العالم للأسف لا يجدون هذه الحرية التي نعم بها أهل غزة. لم نجد مكانا يعد المقاومين بهذه الصورة التي قاوم فيها هؤلاء، جاهدوا وقدموا منذ 2 سنين. وكل دول العالم، ليس فقط اليهود ودولة إسرائيل الاحتلال، إنما كل دول العالم الكبرى والصغرى تعاون هؤلاء وتساعدهم بشتى الوسائل، من الوسائل المادية والمعنوية والأسلحة وحتى الإعلام والكذب والافتراء على المسلمين والمسلمات. ومع ذلك ما زالوا صامدين، لأنهم أعدوا أنفسهم بداية ارتباطا بالله سبحانه وتعالى. وربما رأيتم المدارس تحفيظ القرآن الكريم كانت تجري وتسير ولم تتوقف رغم الحرب والدمار والتدمير والقنابل هنا وهناك. أشكركم جميعا، وأشكر الإخوة الكرام الذين أعدوا هذا البرنامج، جزاهم الله خير، واهتموا كذلك بالضيافة وأتعبوا أنفسهم. فأسأل الله تعالى أن يجزي الجميع خيرا على ما قدموا. والسلام عليكم ورحمة الله.